بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم بدنا ننتقل إلى القسم الأخير من الفايبريشن اللي هو balancing of rotating masses. ليش هذا مهم؟ لأنه balancing of rotating masses هو أحد الوسائل اللي إحنا نستطيع من خلالها تجنب الفايبريشن في الماكينات. والصورة هنا بتبين إنه ما في شيء في عنا روتيشن إلا في balancing. إذا ليش؟ طبعا لأنه في هناك احتمال إنه يكون في تآكل إما في تآكل في الأمور في البيرنجز في الداخل، أو يكون في تآكل نتيجة الدوران هذه، فبيؤدي إلى عدم مركزية الدوران. بهذه عدم مركزية الدوران تؤدي إلى اختلال في عملية الدوران بحيث ما يكون في عنا uniform rotation، فلا بد إنه نعمل balancing. فهذه الأهمية من هنا تأتي. طبعا إحنا اليوم بدنا نعمل التالي. طبعا balancing of rotating masses موضوع طويل، ولكن إحنا بدنا نختار نعمل هذول الثلاث. balancing of a single rotating mass by a single mass rotating in the same plane. لاحظ في عندنا single rotating mass، وبدنا نستخدم single mass في نفس المستوى. وفي عندنا balancing of a single rotating mass by two masses rotating in different planes. برضو عندنا single mass، بس الآن بنستخدم كتلتين مشان نعمل balancing. وبعدين بدنا ننطلق إلى balancing of different masses rotating in the same plane. يعني كان عندنا عدد من الكتل بتدور زي الكتل موجودة في المروحة. يعني في هذه الحالة في عندك عدد البليتس الموجودة في المروحة، في عندك عدة ماسز بتدور بنفس المستوى، بدنا نعملها balancing. في هذا balancing of different masses rotating in different planes، هذا ما راح يكون عندنا وقت نعمله في هذا الفصل. يعني لو بدنا نطلع على أحد الصور اللي بتبين لي شو المشكلة الروتيشن. صور هذا الشافت، في عندنا bearings، في عندنا bearing هنا، وهذا الشافت. إذا كان هذا الشافت يعني بالانس وما في مشكلة، والمركز الدوران محور الدوران ومركز الثقل بيكونوا على بعض، ما في مشكلة. هذا الديسك بيدور بحاجة طبيعية بشكل طبيعي، وما يكون في عنا vibration، وما في يكون عنا disturbance. لكن المشكلة بتكون لما يكون، تصور انت هذا، لو اخذنا هذا، تصور انه عنا المركز لهذه الديسك بيبعد شوية ولو كانت قليلة عن محور الدوران. يعني لو كان عنا هذا هو السنتر اوف جرافيتي وهذا هو محور الدوران، لاحظ قديش المسافة هاي. الآن هذا المركز اللي هو بتكون عندنا الكتلة اللي متركزة هون، ولما يصير طبعا في حالة الستاتيك ما في مشكلة، لكن في حالة الدوران الداينامكس بيصير عندنا centrifugal force بتأثر. لما يصير عندنا دوران بتكون هذه centrifugal force تساوي الكتلة مضروبة في ال AM، اللي احنا مرت علينا في حالة وجود الفايبريشن post vibration، وكنا مثال على ذلك اللي موجودة في الغسالة لما تكون تعمل spinning. الحقيقة هذا هو شيء مكبر طبعا، مش شرط يكون بهذه الطريقة. لما يصير في عندنا دوران في عندنا مشكلة في هذه الحالة. احنا راح يكون عندنا اليوم معالجة لحالة مثل هذه الأمور. لما يكون عندنا بس كتلة واحدة على محور الدوران بدنا نعالجها. هذه اللي حكينا لكم عنها، وكنا هذه يمكن تكون خارج الإطار الزمني اللي نستطيع نعملها في خلال هذا الفصل، لكن حبينا نورجيكم إنه ممكن يكون في عندنا شافت وفي عندنا أكثر من بليد، خاصة في حالات التوربينز. في كثير من الحالات في هذه الحالة بحاجة إننا نعمل بالانسنج. على كل حال خلينا نطلع على الحالة الأولى. الآن اللي أمامنا هذا الديسك، وصور إنه هذا الديسك في عندنا الكتلة تبعته أو المركز ثقل موجود على نقطة تبعد عن محور الدوران مسافة R. خلينا نحطها بهذا الشكل. لو كان عندنا هذه الM1 هي الكتلة اللي تبعد عن محور الدوران، هذه الدائرة. في هذه الكتلة راح تدور بسرعة أوميجا حول محور الدوران والM1، وفي عندنا R1 اللي هي بعد مركز الثقل الكتلة هذه عن محور الدوران. الآن شو بدنا نعمل؟ بدنا ندخل كتلة ثانية
في الطرف الآخر، بحيث لما يكون في عندنا دوران يكون عندنا centrifugal force يكنسل السنترفيوجال فورس اللي بيأتي من هذه الام 1. فصار عندنا الام 1 هي مصدر القوة أو مصدر الديستربنس. الام 2 هو يعني الانبوت اللي احنا راح نحطه بحيث انه يكون عندنا التعادل او الكنسل الايفكت، يعني يساوي ويعاكس الاف سي. فصارت لو كنا افترضنا انه السنترفيوجال فورس اللي تاتي من الناتجه من دوران الام 1 تساوي اف سي 1 اللي هي بتساوي ام 1 مضروبه في الاي ان، هذه اوميجا سكوير ار 1، هذه الاف سي 1. الآن لو بدنا نعمل introducing لهذه الكتلة، يعني نعمل introducing the M2 in the same plane في نفس المستوى، لازم تكون بحيث إنه تعطيني FC2 طبعا على مسافة R2، بحيث إنه يكون عندي ال FC2 تعطيني هذه القيمة من السنترفيوجال فورس M2 أوميجا سكوير R2. الآن مشان نكنسل بعض بتكون ال M1 أوميجا سكوير R1 is equal M2 أوميجا سكوير R2. لاحظ هنا الأوميجا سكوير والأوميجا سكوير ما اثنينهم بيكونوا على نفس المحور، لذلك بدوروا بنفس السبيد، فبصير عندنا ال M1 R1 is equal M2 R2. في غالب الأحيان بتكون الكتلة M2 اللي احنا بدنا إياها بتكون معطية معنا، وبدنا بس قديش الراديوس تبعها، يعني قديش بعدها عن الراديوس. او في حالات ممكن يكون عندنا الراديوس معروف والام 2 معروف، وهذه بتجدها في حالات لما يكون في عندنا بالانسنج لعجال السياره فور انستنت، اللي بيعمل البالانسنج ما بيقدر يحط يعني الكتل الرصاصيه للبالانس، ما بيقدرش يحطها على اي مكان الا على الريم، في اماكن معينه على الريم، يعني بيكون الار هذه معروفة، فهو بده يشوف قديش الكتلة مشان تعمل النيوتراليزيشن لهذه. هذه أول حالة. طيب الحالة الثانية balancing of a single rotating mass by two masses rotating in different planes. يعني تصور إنه في هذه الحالة هاي الكتلة اللي إحنا كنا عنها بداية تبعد عن الشافت عن محور الدوران هذه مسافة R، لو حطيناها بهالشكل هذه الام اللي هي disturbing mass، يعني هذه الكتلة اللي مركز الثقل موجود في الشافت مش موجود على محور الدوران، هاي اللي المشكلة اللي بتيجي من هون، يعني هاي اللي بتعمل disturbance وبعدها R عن محور الدوران. الآن في عنا حالتين لنعمل balancing باستخدام كتلتين. طب ليش بنستخدم كتلتين؟ يعني تصور انه الحيز اللي انا امام اللي على طول امتداد هذه الام ما في عندي امكانيه، سواء كان في داخل الماكينه زي السياره او داخل ماكينه معينه، ما في عندي امكانيه احط هنا كتب، فبدي اضطر اني احط البالانسنج ماسز عن طريق تو ماسز، اما تكون التو ماسز بحيث يكونوا على جانبي الكتلة هذه اللي بتعمل disturbance زي ما احنا شايفين، أو على جانب واحد، يعني عندنا حالتين مشان نعمل balancing باستخدام كتلتين. الحالة الأولى إنه نستخدم الماس lies in between the planes of the two balancing masses. خلينا نشوف العملية الرياضية شو تطلب منا. هلا خلينا نرجع مثلا هون، لما يصير في عندنا دوران تصير عندنا centrifugal force، هذه بتعمل لي centrifugal force تساوي FC اللي هي مقابل للM، هذه بتعمل لي centrifugal force تساوي FC1، وهي بتعمل FC2. هسا مشان نعمل بالانس لازم يكون ال FC هذه بتساوي FC1 زائد FC2، أو بيكون مجموع القوى يساوي صفر. فلو حطينا ال FC تساوي FC1 is equal FC2، هذا بنسميه static balance، يعني لازم يكون في عندنا بالانس للcentrifugal forces أولا. لو حطينا قديش قيمة كل واحد فيهم، احنا كنا ال FC بتساوي الماس مضروبة في ال AN اللي هي أوميجا سكوير R، وال FC1 M1 أوميجا سكوير R1، وال FC2 M2 أوميجا سكوير R2. لاحظ هنا الأوميجا سكوير مع الأوميجا سكوير مع الأوميجا سكوير بتكنسل لأنه كلهم على نفس الشرط. بصير عندي هذه أول معادلة اللي بتعطيني static balance اللي هي M مضروبة في R تساوي M1 R1
plus M2R2. لكن هذا ما بيكفي، لأنه أنا في كثير من الحالات بعرفش قيمة ال M1 ولا قيمة ال M2، رغم إنه يمكن يعطيني ال R1 وال R2، بس بضل عندي ال M1 وال M2 بدنا معادلة ثانية مشان نجد كل واحد فيهم، فبنضطر إنه ناخذ المومنتس. يعني هي عملية بسيطة، لو كان عندنا بيم بنفس الطريقة معرض إلى قوى بهذا الشكل، ناخذ المومنتس حول أي نقطة، مجموع المومنتس يساوي صفر. فلو احنا بدنا مثلا نشوف الماجنتيود، قيمة البالانسنج ات بي اللي هي عند هذه النقطة قديش الام 1 يعني، فبناخذ المومنتس حول النقطة A. طيب ناخذ المومنتس حول النقطة A، هذه القوة طبعا اللي جاي من M2 بتكنسل لأنه على النقطة A ما في عندنا راديوس، فبصير عندنا ما في عندنا ابتعاد عنها، فبصير عندنا القوتين اللي بيأثرن يعني بيعملن مومنت حول النقطة A اللي هي FC1 والFC. فالFC1 هذه لو ضربناها في البعد عن هذا بيعطينا المومنتس، ونفس الشيء هون بيعطينا المومنتس. هذول المومنتس لازم يكونوا متساويين، فصار عندي M1R1 طبعا الأوميجا سكواد كنا هذه هي المومنتس، هي هذه القوة مضروبة في L للM1 مضروبة في ال L قديش بعدها عن ال A is equal M أوميجا سكواد R مضروبة في L2. الأوميجا سكواد لاحظ في كل مرة الأوميجا سكواد بتكنسل، فبضل عندي الآن هذه المعادلة بتعطيني M1R1 مضروبة في L is equal MR مضروبة في L2. المعادلة الثانية مشان نجد قديش قيمة الفورس البالانسنج فورس عند ال A بناخذ المومنتس عند ال B، فبصير عندي نفس الطريقة، بصير عندي ال FC2 هنا مضروبة في هذه المسافة اللي هي L، طول المسافة L1 يعني بلس L2 يساوي L is equal to FC مضروبة في L1، نفس العملية، فبصير عندي ال M2R2 مضروبة في L is equal M و R M times R مضروبة في L1. هذول الثلاث معادلات كافيات انهم يعطوني معلومات يعني كافية انه اجد قديش قيمة ال M1 وال M2 وحتى الراديوس لكل واحد. الحالة الثانية لما يكون ال plane of disturbance mass lies on one side of the planes of the balancing mass. يعني هذه الام وما عملنا ما استطعنا مثلا نعمل بالانسنج على طول الخط، وعندنا امكانيه ما عندنا امكانيه الحيز ما بيتيح لنا امكانيه نحط كتل على شمال الكتله، بس عندنا هذا الحيز، فبنضطر ان نعمل هذه الارينجمنت، بندخل الام 1 والام 2 بهذا الشكل، وبيكون طبعا الام كل واحد فيهم على راديوس مختلف. يعني احنا بنفترض انه الام 1 الراديوس تبعها عن محور الدوران تساوي R1، والM2 راديوس عن محور الدوران R2 زي ما انتم شايفين هون. في هذه الطريقة مش بس عندنا الاختلاف في الكتل، عندنا اختلاف في الراديوس، بس العملية مشابهة لما سبق. زي ما كنا مجموع القوى لازم يكون صفر على طول المحور، فعندنا ال FC هنا اللي هي centrifugal force زائد ال FC2 centrifugal force ال M2 تساوي ال FC1. ومن قيمة كل واحد فيهم بيطلع عندي هاي أول معادلة اللي هي لاحظ الأوميجا مرة ثانية أوميجا سكوير كنسلت، فصار عندي ال MR plus M2R2 is equal M1R1. مهم جدا إنك تفهم كيف نجد هذه المعادلة. هاي ستاتيك يعني عملية بسيطة للستاتيك. نفس القضية مشان نجد قديش كل كتلة في كل واحد فيهم ناخذ المومنتس. مثلا لو بدنا magnitude of balancing force on bearing bearing B، يعني بنجد قديش الماجنتيود لهذا ناخذ المومنت حول A، فبصير عندي ال FC مضروبة في ال L2 حول هذه يساوي ال M1 اللي هي FC1 مضروبة في ال L، نفس الشيء هاي المعادلة، وبنجد قديش قيمة كل واحد فيهم نضرب في الأوميجا سكواد R، والأوميجا سكواد مع الأوميجا سكواد كانسل بيطلع عندي هذه المعادلة. وبشكل مشابه نتعامل مع كيف نجد الكتلة عند النقطة A، نجد نقطة عند النقطة A بناخذ المومنتس حول النقطة B. لاحظ صار عندي هسا ال FC2 مضروبة في L، وعندي ال FC مضروبة في ال L1، نفس العملية بتعطيني هذه المعادلة. هذه 3 معادلات كافية إنها تعطيني المعلومات مشان أحل السؤال.
طيب خلينا نجد الآن ننتقل إلى آخر هذه الأمور اللي هي أكثر شيوعاً balancing of several rotating masses in the same plane. يعني تصور في عندي زي ما كنا في السابق لو كان في عندي مروحة، وهذه المروحة المراكز للشفرات تبعتها تبعد عن مركز الدوران بقيم وجدناها مش متساوية مختلفة. فصار عندي الشفرة الأولى يعني الكتلة عندي مثلا أربع شفرات أو أربع كتل بتدور حول هذا المحور. فصار عندي الM1 بعدها R1 والM2 بعدها R2 والM3 بعدها R3 والM4 بعدها R4. هذول الكتل اللي شايفينهم حاش هم اللي موجودين على الماكينة، يعني هذول هم اللي بدنا نعملهم بالانسينج. هذه الكتلة اللي بالأزرق solid blue هذه هي اللي بنستخدمها مشان نعمل بالانسينج، هذه هي اللي احنا بندخلها مشان نعمل بالانسينج هذول الموجودات. طب لاحظ كمان في عندنا الثيتا 1 والثيتا 2 والثيتا 3 والثيتا 4. لو أخذنا الإكس أكسس ريفرنس بلين بنقيس بشكل معاكس لعقارب الساعة قديش الزاوية بين الخط الواصل بين المركز M1 ومحور الدوران، قديش الزاوية هاي، كمان قديش الزاوية بين الإكس أكسس والخط الواصل بين الM2 ومحور الدوران. لاحظ احنا بنفس الاتجاه، وكمان الثيتا 3 وكذلك الثيتا 4. طيب والثيتا هي لو اعتبرنا انه هذه الكتله اللي بتعمل البالانسينج بتكون الثيتا برضه مقاسه من نفس المسافه. هلا احنا الهدف من هذا العمل كله مشان نجد قديش قيمه ام وقديش الار لهذه العمليه مشان نعمل بالانسينج. في عندنا طريقين للحل. الطريقه الاولى اللي هي الاناليتيكال ميثود اللي هي الطريقه الجبريه. لاحظ انت لما يكون في عندنا دوران وكل واحد منهم يعني في كل هذه الكتل، انسى هسه الام هذه نعتبرها مش موجوده، لا خلينا نركز على قوة الطرد المركزي اللي ناتجة من دوران هذه الكتل الأربعة حول هذا المحور أو حول المحور من هون بسرعة أوميجا. ففي عندنا ال FC1 تساوي M1 مضروبة في أوميجا سكوير R1، وهنا عندنا نفس الشيء FC2 والFC3 والFC4. الآن هذه القوى لو بدنا نجد قديش المحصلة لهذه القوى بدنا نحللها. يعني احنا أخذناها في ستاتيك، هذا لو كان عندنا مجموعة من القوى بتلتقي في نقطة بدنا نجد المحصلة تبعتهم، فبنحلل كل وحدة بالنسبة للإكس قديش الكومبوننت في الإكس أكسس كومبوننت في الواي أكسس نفس الشيء. فصار عندنا ال FC1 بدي أجد الكومبوننت في الإكس أكسس اللي هو مجموع القوى لكل المركبة أو المحصلة للقوى كلياتها باتجاه الإكس أكسس. صار عندي ال FC1 مضروبة في الكوساين ثيتا 1. طيب ونفس الشيء ال FC2 مضروبة في الكوساين ثيتا 2 وال FC3 مضروبة في الكوساين ثيتا 3. كل هذا بيعطيني مجموع القوى أو مجموع components of all these forces in the horizontal axis. نفس الكلام باتجاه الواي axis. بس انتبه هون الثيتا 1 الثيتا 2 الثيتا 3 والثيتا 4 مقاسات من الاكس اكسس، مش الفرق بين الوحده والثانيه. ليش بنتكلم هذا الكلام؟ لانه في اسئله راح تكون تعطيك الزاويه بين كل كتله والثانيه، فانت يعني it's your job to find ثيتا 1 مقاسه من الاكس اكسس. على كل حال نجد قديش محصل القوى باتجاه الاكس اكسس وقديش باتجاه الواي اكسس اللي هي الفيرتيكال. الآن المحصلة لكلهم بيكون يعني لو احنا هذا كنا اعتبرناه سيجما H اللي هو محصلة القوى باتجاه الإكس أكسس، وهذه محصلة القوى باتجاه الواي أكسس، هذا بيكون المحصلة الكلية لهذا اللي هي الجذر التربيعي لهاي التربيع زائد هاي التربيع، نفس العملية. فبنجد قديش قيمة ال FC. طيب الزاوية هذه مهم إن نجد قديش الزاوية هذه اللي هي ميل أو
لو اعتبرنا الاكس اكسس بامتداد هذا بدنا نجد هاي الزاوية. طبعا حتى بدنا نجد هاي الزاوية المنفرجة بدنا نجد الزاوية اللي هي الحادة هون، اللي هي عبارة عن tan -1 سيجما في على سيجما اتش. هذه بتجد الزاوية. الآن هذه هي المحصلة لهذول القوى اف سي. لاحظ هذه الاف سي هي المحصلة. الآن نجد قديش قيمتها ونجد قديش الزاوية تبعتها اللي هي بتكون من هون. الآن بدنا نجد احنا الام. طب ما هي الاف سي لازم تكون ام ار، يعني احنا بدنا قوة centrifugal force على الجانب الثاني يكنسل هذه، بحيث انه الاف سي مع هذه القوة يساوي يعني equal each other وكنسل each other ومتعاكسين، بحيث انه يكون اف سي جاي من هون الاف سي هون equal and opposite، فبتكون المحصلة زيرو، فبنعمل balancing في هذه الحالة. فلاحظ انه الاف سي اللي وجدناه هون هي تساوي الام مضروبة في الار. عادة الار بتكون معطيني اياها بالسؤال، ففي هذه الحالة بنجد قديش قيمة الام. إذا كانت الار مش معطية بعطيني قيمة الام، بجد قديش قيمة الار. الزاوية مهم جدا انك تقيس الزاوية البالانسينج ماس من هون وتمشي بعكس عقارب الساعة حتى تصل إلى هذا الخط. هذا الخط هو بيكون على امتداد خط الاف سي اللي هو المحصلة للقوى اللي احنا أوجدناها. هناك طريقة ثانية اللي هي الجرافيكال ميثود. طبعا الجرافيكال ميثود شو بتعتمد عليه؟ انه نرسم الاف سي 1 والاف سي 2 والاف سي 3 وهكذا والاف سي 4 بشكل رسم بسموه الفورس فيكتور دايجرام. كيف بدنا نعملها؟ احنا بنعرف قديش الزاوية لكل واحد فيهم. فلو بدينا من نقطة A مثلا وبدنا نعمل الاف سي 1، الاف سي 1 هي على طول امتداد النقطة الخط الار 1، فاحنا بنعرف الزاوية وقيمة الاف سي 1 مثلا بدها تكون قيمتها m1 اوميجا سكوير مضروبة في الار 1. بتكون قيمتها معينة، يعني بنجد قديش القيمة تبعتها وحسب مقياس الرسم نرسم هذا الخط. بمعنى لو كانت الاف سي 1 تساوي 15 نيوتنز، لو حطينا مقياس الرسم كل 10 نيوتن بيساوي 1 سنتيمتر، نرسم هذه 5 سنتيمتر. مهم لاحظ انت الكروس هير هذا احنا وضعناه في كل حالة عندما تنتهي من رسم كل قوة حط الكروس هير هذا عشان تجد الزاوية، زاوية الميل بسهولة. يعني لو جبت انت الآن منقلة تقدر تجد قديش هاي الزاوية، تقدر تجد قديش هاي الزاوية وهكذا. فحط الكروس هير هذا في كل نقطة حتى تستطيع تكمل. الاف سي نفس الاشي، الاف سي 2 من حيث انتهينا نرسم الاف سي 2 اللي هو بيكون على نفس امتداد الام 2. الآن وين بدينا وين انتهينا؟ هذا الخط الواصل بين نقطة البداية ونقطة النهاية هو اللي بيكون المحصلة لهذول القوى. طيب والام القوة اللي بتعمل بالانسينج بدها تكون معاكسة وبنفس على نفس الخط، بس بتكون معاكسة ومساوية لها. ففي هذه الحالة بنقدر نجد قديش قيمة كل واحد. خلينا ناخذ سؤال رقمي. 4 masses M1 M2 M3 M4، هذه قيمة كل واحد فيهم 200 كيلوغرام 300 كيلوغرام 240 كيلوغرام 260 كيلوغرام respectively بالترتيب. طيب بكل the corresponding rate D of rotation are 0.2 للM1 0.15 للM2 يعني هذه الR2 والR3 0.25 والR4 is equal 0.3 respectively. طيب and the angles between successive masses، انتبه هنا لهذه الكلمة successive masses لأن ما بعطيك الزوايا مقاسة من الريفرنس بوينت، انت بدك تعمل الريفرنس بوينت وتقيس حسب هذه الريفرنس بوينت وتقيس بعكس عقارب الساعة. بس هو السؤال بيقول لي the angles between successive masses are 45 يعني بين ال M1 وال M2 الزاوية 45، بين ال M2 وال M3 75، وبين ال M3 وال M4 135. شو المطلوب؟ find the position. البوزيشن يعني الزاوية، قديش الزاوية والماجنتيود الام. اذا كان الراديوس لهذه البالانسنج ماس هو معطيني اياها
الحيز بيسمح لي في 0.2 متر. هذا هو السؤال. طيب بدنا نعمل على الطريقين. الطريقة الأولى اللي هي طريقة الرسم اللي أنا أسرع. هلا شو بدنا نعمل في مثل هذه الحالات؟ أنا بنصح إنه نعمل جدول مثل هيك. هذا الجدول بيعطيني الماسز بجدول هون، يعطيني كل يعني 1 و2 و3 و4. هذا الماسز. لاحظ رقم 5 هو الكتلة اللي بدنا نعمل فيها بالانسنج. الماسز بالكيلوغرام حسب اللي أعطاني إياه السؤال. هاي راديوسز حسب ما أعطاني إياه السؤال، حتى الراديوس تبعت الأم. الأنجلز الآن مقاسي كيف؟ احنا حطينا الام 1 على طول الاكس اكسس. طبعا انت بامكانك تحط الام 2 على طول الاكس اكسس، مش مشكله، انت اختار اللي بدك اياه. بس لان الام 1 هي اول ما بتبدا عندنا، فحطينا انه الام 1 هي على طول الاكس اكسس، فصارت الزاويه اللي بتعملها مع الريفرنس زيكو 0. طيب لو قسنا بعدها الزاويه اللي بتعمل ثيتا 2، بنلاحظ بدنا نعمل ثيتا 2 بين الام 1 والام 2. بما انه الام 1 الان على الاكس اكسس، ال 45 هي الزاويه تبعت الام 2. الزاويه تبعت الام 3 بتساوي ال 45 زائد ال 75 اللي هي بين الام 2 والام 3. وبكل الام بين الام 2 والام 3 75. ف 45 و اللي هي 75 بيعطيني 120. الآن الام الزاوية ثيتا 3 هذه اللي هي عبارة عن مجموع هذه الزاوية زائد الزاوية بين الثيتا 3 والثيتا 4 اللي هي 135. يعني ال 120 زائد ال 135، فصار عندي 255 هي الزاوية ثيتا 3. والزاوية اللي تبعت الام ما بنعرفهاش، حطيناها ثيتا. الآن centrifugal force divided by omega squared هذه مهمة، مش ما في داعي. لاحظ السؤال ما بيقول لي قديش يعني الدوران أو سرعة الدوران، لأن الأوميجا سكوير دائما بتكنسل. لذلك احنا لما حطينا centrifugal force كنا centrifugal force divided by omega squared، فصار عندي الام مضروبة في r. يعني ايش؟ يعني هذه الام مضروبة في r بيعطيني ال 40. هذه نفس الشيء هون يعطيني هذه القيم. كل هذه القيم جبناها هنا، المفروض يعطيني 0.2 مضروبة في m. على كل حال هذه لما نرسمها عاد، هاي ال 40 مثلا بدنا نرسم حسب مقياس الرسم. يعني لو كنا مقياس الرسم زي ما هو عاطف كل 10 كيلوغرام متر equal 1 سنتيمتر، فهذه 4 بين ال A وبين ال B horizontally. هنا نستخدم هذا الكروس هير، حطه عند ال B هنا وارسم الزاوية باستخدام المنقلة. ارسم ال 4.5 بحيث انه يكون يساوي بيعمل 45 درجة مع الهوريزونتال. من حيث انتهيت ارسم قيمة ال 60 هذه اللي هي 6 سنتيمتر من السي بحيث يكون موازي لهذا. يعني بيعمل زاوية بين الزاوية اللي هي كنا عنها 120 مع الهوريزونتال. لو حطيت هذا الهير نعمل المنقلة نفس الاشي هذا للاف سي 4. لاحظ الآن هذه نقطة النهاية. الآن نقطة البداية هاي نقطة النهاية، فوصلنا ال AE هذا الخط هو يمثل الريزلتنت اللي هي ال FC لكل هذه القوى. قلنا إنه البالانسنج ماس لازم تكون على الامتداد هذا بس بالجهة الثانية ومساوي قيمتها، يعني تساوي هذه ال FC. فإحنا لو جبنا مسطرة وقسنا هذا نجد ونضرب في مقياس الرسم نجد قديش القيمة لل FC. الزاوية اللي هي الزاوية بين هاي هي الزاوية اللي احنا بدنا اياها اللي هي ثيتا. طيب فبهذه الحالة بنجد قديش المحصلة وبنجد قديش الكتلة اللي احنا بدنا اياها. الطريقة الجبرية اللي هي تعتمد على تحليل كل السنترفيجال فورسز باتجاه الهوريزونتال وباتجاه الفيرتيكال. وكنا باتجاه الهوريزونتال هي عبارة عن m مضروبة في الr مضروبة في الثيتا كوساين الثيتا للزاوية. بس لاحظ إن الزاوية لازم تكون مقاسمة من الإكس أكسيس باتجاه عكس عقارب الساعة. فصارت عندي هذه ال FC1 كوساين ثيتا الكوساين 0، ال FC2 كوساين 45، FC3 كوساين اللي هي 120 اللي هي الزاوية لثيتا 3، وهي FC4. صارت عندي قديش المحصلة باتجاه الهوريزونتال
نفس الشيء باتجاه الفيرتيكال بيطلع عندي هذه المحصلة. نستخدم قانون بايثاغورس نجد قديش قيمة الاف سي، هذه قيمة الاف سي، والزاوية اللي احنا بدنا اياها بتكون عادة اللي هي تان ماينس 1، تان الزاوية بتكون سيجما في على سيجما اتش اللي كنا عنها، هاي سيجما في اللي هي 8.43 divide by سيجما اتش بيعطيني الزاوية هذه 21.3. هذه المحصلة، وهذه لاحظ طبعا هون من المحصلة هذه بنقدر قديش نجي قديش قيمة الام، لأن احنا كنا الاف سي بتساوي ام مضروبة في الار موجودة معنا، فنجد قديش قيمة الام. لكن وين هذه الام بتكون على الجهة المقابلة، يعني هذه الزاوية ثيتا هي اللي للمحصلة السنترفيوجال فورس الموجودة، لكن أنا بدي الزاوية اللي هي 180 زائد هذه، يعني بدي أكون بالاتجاه المعاكس. فثيتا is the angle of resultant R from the horizontal. لاحظ resultant R from the horizontal mass of 200. مشان أجد البالانسينج ماس لازم تكون 180 زائد هذه، فهذه هي الزاوية اللي للبالانسينج ماس. في فرق بين البالانسينج ماس وبين الريزلتنت ماس. هذا كل ما حبينا نقوله في هذا الإطار. شكرا لكم، السلام عليكم ورحمة الله.